السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، كنرحب بكم في هذه القناة. اليوم إن شاء الله غنشوفوا درس جديد. هذا الدرس هذا سميتو لوردر اي اوبيراسيون، الترتيب والعمليات. هذا الدرس هذا يعني غاية في السهولة، ما فيش أدنى تعقدات، خاصك غير تفهم البرانسيب ديال هذا الدرس هذا. إذا هذا الدرس خاص بتلاميذ السنة الثانية إعدادي. غنشوفوا اون بارتي هي لا كومباريزون اي اوردر، لوتر بارتي غنشوفها في فيديو آخر إن شاء الله. إذا ننطلق على بركة الله. إذا نشوفوا أول حاجة لا كومباريزون دو نومبر راسيونيل، يعني مقارنة عددين جذريين أو عددين كسريين. إذا هنايا منين نبغي نقارن صعيب باش نقارن واحد عددين كسريين يعني بسهولة. طيب نشوف غير مباشرة من العين، نشوف دغيا شكون الكبير. إذا ناخدو ان اكزومبل سامبل ما فيش أعداد كسرية باش نعرفوا هاد القضية كيفاش نديرو لها. لاج دو أحمد إي 20 زون إي لاج دو جمال إي 32 زون. ديتيرمينو لو بيرسو لو بلو غون. واخا ما تكونش فاهم كاع غادي تقول لي ودي 32 كبر من 20، اذا جمال بلو غون كو احمد. سي بيان. دونك بويسكو 32 سيبيريور ا 20، دونك جمال بلو غون كو احمد. فوالا تري بيان. دابا المشكله الا دخلنا الاعداد الكسريه غادي تجينا صعوبه، نلقاو صعوبه باش نقارنوا الاعداد الكسريه. دونك ناخذ واحد لا ميثود في هذا المثال هذا. دونك نقدر ناخذ عدد، مثلا ناخذ 32 ونقص منها 20 كنلقى بلس 12. هذيك بلس 12 قدامها زائد، اذا اكبر من الصفر. شوف الرمز كيفاش درت، اكبر من الصفر. اذا في الحاله 32 ناقص 20 راه اكبر من الصفر. كنحترم نفس الرمز اللي لقيت ملي حسبت، لقيت العدد موجب كنحترم الرمز اللي لقيت. اذا 32 ناقص 20 كبر من زيرو. الوغ 32 سيبيريور ا 20. لاحظوا معايا مزيان، اش كتلاحظوا كتعدي 32 ناقص 20 كبر من زيرو، ولا تعدي 32 كبر من 20. الا لاحظت مزيان 20 كانت قدامها ناقص، حولتها للطرف الاخر ولات عندي 20 وضحيت ديك الناقص. اذا داك اللي فيه الناقص كنحولو للطرف الاخر وكنحتفظ على نفس الرمز اللي عندي. كانت اكبر كتبقى اكبر، كانت اصغر كتبقى اصغر. كاين بعض التلاميذ يسول الاستاذ علاش ما درتيش 20 قسم منها 32. فوالا حتى هذه بوسيبل. ها هي 20 نقص منها 32 القاو ناقص 12. اذا ناقص 12 كيفاش دايره الاشاره ديالها؟ سالبه، لو سين ديالها نيجاتيف. دونك نحترموا بداك الرمز اللي لقينا. دونك 20 موان 32 انفيريور زيرو. احترموا نفس الرمز. شكون اللي قدامها ناقص 32؟ غنحولها للطرف الاخر تولي عندي 20 صغر من 32. تري بيان. دونك نقولوا ان جمال كبر من احمد في كلتا الحالتين. شديتي الكبير نقسمو من الصغير، شديتي الصغير نقسمو من الكبير، ما كاينش بروبليم. دابا نشوفوا الا دخلنا الاعداد الكسريه، نشوفوا دي زيكزامبل في الاعداد الكسريه. كومباري لي نومبر سويفون. عطاونا هاد الامثله هادو. قال لك اودي كومباري 3 sur 5 et 6 sur 7 puis 3 sur 2 et 4 sur 5. دونك نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذه. غنطبقوا الميثود اللي درنا. نشوفوا الاولى بعدا. اذا غندير بيناتهم لا ديفيرونس، يعني ندير الطرح. اذا نشدو 3 على 5، اذا قلنا غنديروا لا ديفيرونس، غنشدوا 3 على 5 ونقصوا منها 6 على 7. ممكن مثلا كاين بعض التلاميذ يقدر يقول لك نشد 6 على 7 نقص منها 3 على 5، ما كاينش ادنى مشكل، خذ اللي بغيتي، غير في الاخير حدي راسك من الاشارات. اذا اول حاجه خصنا نقوم بها نوحد المقامات. المقام الموحد ما بين 5 و7 هو 35. وعرفنا لا ميثود في بدايه ديال الدوره الاولى كيفاش نوحد المقامات، كيفاش نقارن. اذا لاحظوا معايا مزيان غتولي عندي 3 مضروبة في 7 على 5 في 7 ناقص 6 في 5 على 7 في 5. إذا غتولي عندي 21 على 35 ناقص 30 على 35. حسيبة سهلة. عندي دابا مقام موحد غادي ندير كسر واحد اللي هو 35. إذا اش تولي عندي؟ غتولي عندي 21 ناقص 30 على 35 اللي كتساوي ناقص 9 على 35 اللي صغر من زيرو. إذا لاحظ معايا مزيان لقيت الرمز الصغر. إذا علاش؟ لأن عندي واحد ناقص، إن فوت بالي الناقص راه هذا راه الصغر. اذا مزيان. اذا نحترم نفس الرمز اللي لقيت وغادي ندوز 3 على 5. اذا نحترموا على نفس الرمز اللي لقينا اصغر. اذا 3 على 5 ناقص 6 على 7 صغر من زيرو. اذا شكون اللي قدامه الناقص؟ 6 على 7. حولها للطرف الاخر خلي نفس الرمز، غتولي عندي شحال؟ 3 على 5 فوالا صغر من 6 على 7. كنقول في هذه الحاله راني كومباري 3 على 5 و 6 على 7. ندوزو نفس الطريقه بالنسبه ل 3 على 2 و
و4 على 5. اذا نديرو لا ديفيرونس 3 على 2 نقص منها 4 على 5 او 4 على 5 نقص منها 3 على 2، ما كاينش ادنى بروبليم. اذا المقام الموحد هو 10. اذا غنشد 3 نضربها في 5 و4 نضربها في 2 تولي عندي 15 على 10 ناقص 8 على 10. ولا عندي المقام واحد. ما عمرني نجمع المقامات الا الا كان عندي نفس المقام. اذا المقام ديالي كيفاش داير دابا، نديرو تحت المقام واحد هو 10 ونشد 15 ونقص منها 8. اذا ملي كيكون عندنا نفس المقام كنجمعو البسط عادي ولا كنطرحو البسط. اذا في هذه الحاله غنديرو 15 ناقص 8 على 10 كتساوي لي 7 على 10. 7 على 10 كيفاش دايره؟ قدامها الزائد ما كاينش ناقص، اذا كبر من الصفر. اذا في هذه الحاله نحترموا الرمز اللي لقينا ونديرو 3 على 2 ناقص 4 على 5 اكبر من الصفر. الوغ 3 على 2 كبر من 4 على 5. علاش؟ لان 4 على 5 اللي قدامها الناقص حولتها للطرف الاخر. اذا الامور واضحه. نشوفوا لا بروبريتي لو بلو جينيرال اللي غادي تولي تعاوني باش نخدم هذا النوع ديال الاسئله ديال لا كومباريزون. اذا سوا ا بي سي دي نومبر راسيونيل 3 نومبر راسيونيل يعني اعداد كسريه. اذا اول بروبريتي si a moins p supérieur à 0 alors a supérieur à p. الا لقيتي لا ديفيرونس ديال واحد دو نومبر كبر من 0 راه هذاك اللي قدامه الناقص كنحولو للطرف الاخر صافي تولي عندي ا اكبر من b. نشوفوا الحاله الاخرى اللي كانت عندي ا ناقص b صغر من 0. نفس الطريقه شكون اللي عنده ناقص هو b حولها للطرف الاخر تولي عندي ا صغر من b. وبقات لي الحاله الاخيره الا كانت ا ناقص b كتساوي 0 الوغ ا كتساوي ليا بي. هادو خاصك تشدهم مزيان وحطهم في الراس ديالك باش ما تلقاش مشكل في لابليكاسيون. بالنسبه لاكبر قطعا اكبر او يساوي، اصغر قطعا اصغر يساوي، كتبقى نفس البروبريتي صالحه ما كاينش ادنى مشكل. ندوزو لبارتي جوج اوردر اي اوبيراسيون يعني الترتيب والعمليات. ناخدو اول حاجه ناخدو لا بروبريتي سوا ا بي سي دي نومبر راسيونيل. نشوفوا اول حاجه اوردر اي اديسيون يعني الترتيب والجمع. سي ا est inférieur à b عطوني واحد الكونديسيون الا كانت ا صغر من b الوغ ا بلس سي صغر من b بلس سي. اش كتروماركيو؟ كانت عندي ا صغر من b واحترمت الرمز وزدت في كلا الطرفين سي سي. اذا ملي كنزيد في كلا الطرفين عدد نفس العدد ما كيوقعش ليا تغيير ديال الترتيب اولا ديال الرمز اللي عندي. اوكي مزيان. نشوفوا الخاصيه الثانيه الا كانت ا صغر من بي و سي صغر من دي الوغ ا بلس سي صغر من بي بلس دي. فوالا كيفاش يعني كنجمع طرف بطرف كنحترم نفس الرمز ديال اصغر وتولي عندي ا نزيد سي و بي نزيد دي ما كنقلبش الترتيب. باش نفهموا هادي اكثر ناخذ على واحد ليكزومبل. عندنا ا صغر من 4 و بي صغر من 3. الا درنا ا زائد بي راه صغر من 4 زائد 3 نجمعوا 4 زائد 3 عطيني 7. اذا ا زائد بي صغر من 7. اذا تفهمنا على هاد الخاصيه. نشوفوا الاوردر اي سوستراكسيون يعني الترتيب والطرح. قال لك اودي سي ا صغر من بي الا كانت عندي واحد العدد ا صغر من واحد العدد بي عدد كسريه الوغ ا ناقص سي صغر من بي ناقص سي يعني لا نقص في كلا الطرفين نفس العدد ما كيوقعش عندي تغيير ديال الترتيب. الامور واضحه. اذا نشوفوا بزاف ديال لي زيكزامبل اولا جوج دي زيكزامبل باش نفهموا هذا الشيء اللي درنا مزيان. قال لك سوا x un nombre rationnel tel que x est inférieur à 5 comparé x plus 4 et 9. عطوني حبر غادي نكتفهم به. عطوني اول حاجه واحد المعطيات مهمه بزاف ان x كيفاش دايره صغر من 5. اذا غادي نكتفهم به. نشوفوا الريبونس on a x est inférieur à 5 مزيان. انا غنزيد في كلا الطرفين غنزيد واحد 4. لاحظ ما درت x زدت 4 الصغر احترمت نفس الرمز الصغر يساوي وخمسة زدتها 4 يعني طبقت هاد الخاصيه في كلا الطرفين زدت نفس العدد اللي هو في هاد الحاله 4. اذا بقى عندي نفس الترتيب. غنجمع الحساب x زائد 4 ما كتجمعش الصغر او يساوي 5 زائد 4 هي 9. اذا راني دابا في هاد الحاله كومباريت x زائد 4 و 9 ولقيت ان x زائد 4 راه صغر من 9. سي بيان سي تري بيان. نشوفوا ان اوتر اكزومبل. عندنا بي كبر من 5 قطعا هذه كتسمى سيبيرو ستريكتوم. قالك montrer que p moins 1 demi supérieur strictement à 9 sur 2.
فوالا غنابليكي. عطوني الحبل ديالي هو بي كبر من 5. اذا بي كبر من 5 غنقص في كلا الطرفين موان ان دومي. 5 موان ان دومي غنوحد المقامات. طبقت الخاصيه هذه ديال طرحت في كلا الطرفين نفس العدد. اذا غادي نوحد المقامات تولي عندي 5 فوا 2. 5 في جوج على جوج ناقص واحد على جوج هي 10 ناقص واحد على جوج، اللي هي بي ناقص واحد على جوج كبر قطعا من 9 على جوج. وفي هذه الحاله كنقول راني وصلت ديمونستراسيون، يعني راني بينت. اذا تفهمنا كيفاش كنتعاملوا مع هذا النوع ديال التمارين. هاد الاسئله كيتحطوا بزاف في الامتحانات، وهاد البارتي هذه راه مهمه بزاف العام الجاي. حدوا مع راسكم مزيان. غير دي زابليكاسيون غادي هادشي غادي يكون واضح مزيان ان شاء الله. اذا نشوفوا لوردر اي ملتيبليكاسيون، يعني الترتيب والجداء. غناخذوا دي زيكزومبل باش نفهموا هادشي مزيان. عطونا بي كبر من ناقص 5. قال لك كومباري 3 بي اي موان 15. فوالا اش كتلاحظوا كتعدي بي كبر من ناقص 5 بغوا لي 3 بي، يعني كاين هناك جداء. شديت بي ضربتها فاش في 3. اذا اون بي سيبيرو ستريكتومون ا موان 5. غنملتيبلي في كلا الطرفين لي دو كوتي هنايا باغ لو نومبر 3. اذا 3 فوا بي سيبيرو ستريكتومون 3 فوا موان 5. غوماركي معايا مزيان، كان عندي الرمز اكبر بقيت خليته اكبر لانني ضربت في واحد العدد كيفاش داير 3 كيفاش دايره موجبه، ما غنقلبش الترتيب، يعني داك الرمز ما نقلبوش. اذا 3 بي سي بي ستريكتومون ا موان 15. 3 فوا موان 5 هي موان 15. فوالا اذا في هذه الحاله كنقول راني كومباري 3 بي و موان 15 ولقيت 3 بي كبر من موان 15. نشوفوا ناخذ اكزومبل باش نشوفوا لا ديفيرونس. اون ا est inférieur strictement 3. قال لي كومباري موان 12 اي موان 6. فوالا اذا اون ا est inférieur strictement 3 في كلا الطرفين غنضرب في موان 2. موان 2 فوا ا موان 2 فوا 3. روماركي بيان فيت اتونسيون. اش كتلاحظوا كانت عندي اصغر ولات اكبر. علاش لانني داك العدد ا فاش ضربته في موان 2، وديك موان 2 كيفاش دايره نيجاتيف. اذا مني نضرب في واحد الطرف في واحد العدد سالب خاصني نقلب الترتيب بهذا المعنى. اذا كنلقى موان 12 سيبيريور ستريكتومون ا موان 6. صافي حدوا راسكم مزيان. هادو هما لي دوكا اللي كاينين باش نعطيكم الخاصيه اون جينيرال، غير شدوا لي هذه مزيان. اذا نشوفوا دي زيكزيرسيس دابليكاسيون. عطونا اكس انفيريور ا 5. قال لك اكس موان 2 كيفاش دايره. اذا في الطرف نقصت واحد، الطرف الاخر خصني نقص واحد. اذا تعطيني 5 ناقص واحد هي 4. ندوزو ليكزومبل الثاني. اكس سيبيريور ا موان 7 اكس بلس 4. في كلا الطرف غنزيد 4 ناقص 7 زيد 4 هي ناقص 3. اكس est inférieur à 15. اذا اكس موان 5 est inférieur à 15 موان 5 هي 10. فهمتي اش درت؟ في كلا الطرفين نقصت. اذا عندي اكس صغر من ناقص 5، جوج في اكس ضربت في كلا الطرفين نضرب في جوج، ما غنقلبش الترتيب هاك. علاش؟ لان عدد موجب. جوج في ناقص 5 هي ناقص 10. عندي اكس كبر من ناقص اكس كبر من 25 125. في كلا الطرفين نقص 100 ناقص 100. اذا تولي عندي 125 ناقص 100 هي 25 نفس الرمز. اكس صغر من 9 ناقص جوج اكس كيفاش دايره كبر. علاش درنا داك الترتيب؟ ضربت في ناقص هاكاك. اذا ناقص جوج في 9 هي ناقص 18. نشوفوا اكس كبر من ناقص 4 وناقص اكس كيفاش غتكون. الرمز غادي يتقلب. علاش؟ كتعدي اكس وضربت في ناقص واحد، اذا الرمز غادي يتقلب عندي. ناقص واحد في 4 هي 4. اكس صغر من 5 ونضرب في 5، الترتيب ما يتقلبش لان 5 موجبه. اذا 5 اكس صغر من 25. عندي اكس صغر من 5 ناقص 4 اكس كيفاش دايره اكبر من ناقص 20. علاش؟ لانني داك 20 ديال هذيك العدد ناقص 4 سالب، كنقلب الترتيب ملي كندير الجداء. اذا كنظن الامور تكون واضحه باينه ما كاينش مشكل. اذا ان شاء الله في البارتي الجايه غادي نشوفوا لي زينيكواسيون دي بروميير دوغري ان انكوني. اذا نتلاقاو ان شاء الله في البارتي الجايه. طلعوا لي فلوسكم وحاولوا ديروا دي زيكزيرسيس في هادشي باش تابليكيو مزيان. يلا بون شونس ونتلاقاو.